تحياتي. هادشي اللي ما كانش كيضركم في خاطركم، والله الا العذاب، اقسم بالله. راه بعض المرات كتشوف شي حوايج كضرك في خاطرك وكتعذبك لداخل، كتدخل عندك لداخل في راسك، في الجسد ديالك، في كل شيء، وكتعذبك. سمعوا، هذا رئيس قبة البرلمان اللي هو رشيد الطالبي، اسمع اش يقول لك. باش تسال الحسابات لما كيمشي كيدير التقارير ديالو، راه كيصدر لنا غير الاختلالات، الاشياء الجميلة الاخرى كلها لا يتحدث عنها. علاش دار اصلا هو داك المجلس اعلى الحسابات؟ علاش؟ باش يدوي لكم على 17 مليار اللي مشات، على تضخم الارباح في الشركات ديال المحروقات، باش يدوي لكم على مليون منصب شغل اللي قلتو. علاش يدوي لكم؟ يدوي لكم على 2500 درهم اللي قلتو غتعطيوها للشعب من هنا ل 2026. وقول لي علاش غندوي؟ غندوي على الالاف ديال الملايير اللي كيمشيو عن طريق الجماعات ورؤساء الجماعه. واش انت كتضحك علينا ولا كتضحك على راسك؟ واش vrai انت عايش معنا في البلاد ولا ما فهمتش؟ واش vrai انت يا رئيس قبه البرلمان؟ ودوك الحاجات الزوينين اللي اش تقصد؟ اش تقصد العائلات اللي تشردوا؟ واحد في مدينة طنجه، انا شفت فيديو دير ميكرو ودير baffe وكيغوت: يا عباد الله ما عنديش باش نعيد. هضروا على 51 واحد من ولاد العطاويه اللي غبروا في البحر، الشباب اللي كيموت يوميا في البحر، حلم ديالو خدمة ودار في هاد البلاد معاكم. هضروا على الشكاره اللي جمعوا صحاب المحروقات. دخلنا لك بالله، جي انت قول لنا علاش نهضروا، قول لنا انت هاد الحوايج الزوينين. انا كمواطن كنقول لك قول لنا شي حاجة من هادشي اللي درتو زوين، الله يرحم الوالدين. احاول الناس في البادية ولاو عايشين مع المحسنين معاكم في هاد البلاد هادو، ولاو المحسنين تيجيو كيحفروا لهم ابار. وانتم اش ديروا لهاد الناس هادو؟ اش ديروا؟ دخلنا عليك بالله، اش ديروا؟ هادشي راه بزاف، هادشي راه ماشي يوصل للعظم. هادشي راه انت كانسان واش تشوف راسك في المرايه؟ ما عرفتش انا واش عايش معنا في هاد البلاد ولا غير سامع عليها، والله ما عرفتش. راه شكون بنادم في اوروبا سامع على هاد البلاد وعارف الشعب ديالها عايش العذاب؟ حنا بنادم ضاربه مع 1000 ريال يصور يديها، ما ياكل ولادو ولا ياكلها هو ولا. انا بعدا شخصيا تنقول هادشي راه حيت هادشي كيضرني، اقسم بالله. ملي تمشي نعس كيمشي نعس معايا، ما كيتحيدش من دماغي. اسمعوا ونكمل. فاذا لا يجب ان نعطي تصورا على ان بلادنا فيها غير الفساد. كيمشيو غير واحد الزاوية اللي زوين كلهم، كون غير كانوا كيكتبوا في التقارير ديالهم بانه تم مراقبة سياسة عموميه معينة او مؤسسة عموميه معينة، وان وقفوا على كل شيء وفيها مجموعة ديال الايجابيات وديال التحسينات، وبقى واحد الجزء ديال الاختلالات، كانه ما كاين تراكم في الذات. كنا كنجيو كنديروا ال bouton في ال zéro وكنبداو كنطلقوا من الصفر، هذا غلط. حنا كاين تراكم ايجابي، راه 13 قرن. اذا هذا الانطباع نوقف، لا شكرا، رفعت الجلسه. هذيك الضحكة عرفتي شنو نسميها انا؟ نسميها انا ضحكه ديال اللامبالاه. الموضوع خصو يتناقش بعصبيه. الا كان عندك حب الوطن وباغي تخدم هاد الناس وباغي تخدم هاد المجتمع، خصك تكون actif مع الوضعيه، خصك تكون عايش معنا الوضعيه. منين غتهضر ما غتقدرش تضحك هذيك الضحكه، حيت اي حاجة غتقولها غتقولها من قلبك، واي حاجة خططتي ليها واي حاجة باغي ديرها لهذا المجتمع ولصالح هذا الوطن تفكر ليهم كيفاش غتكون الوضعيه. اما الا كانت الوضعية غتكمل غير باك صاحبي والرشوه، ولا عنده مو في العرس ما باتش بلا عشاء، ولا حسيب ولا رقيب، بطبيعة الحال غدير هذيك الضحكه. اقسم بالله لو هذا الفيديو هذا تعطيه غير شوية من وقتك وتركز فيه وداك الشيء اللي كيقول، ماشي تعصب، تكره. راه بالسيف بنادم يمشي يموت في البحر، راه بالسيف بنادم ينتحر، راه بالسيف الاجرام ما يكثر. بكل صراحة لاي واحد مغربي كيشوف هذا الفيديو، راه هادشي راه تيضر بزاف بزاف. ان شاء الله.